السلطات المحلية، كنوجهوا العامل، كنوجهوا لسيدنا، والله ينصرك سيدنا ويعاونك على الدورة التشريعية اللي درتي، والله يخليك لينا تاج فوق روسنا، الله يخلي لك وليداتك. راه دايرين بينا غير الشفاره، راه دايرين بينا غير القماره، راه دايرين بينا غير المحتاله. وسيدنا حنا ولاد تماره وزايدين في تماره، في عمري 70 عام، انا سبعينيه وزايده هنا، وانا نعطيهم التاريخ ديال القايد غول. شكون اللي فيهم كيعرف القايد غول في هاد القياد؟ شكون كيعرف الكرومبي في هاد القياد؟ شكون كيعرف بو محمد في هاد القياد؟ شكون اللي كيعرف الطاسي في هاد القياد؟ شكون اللي كيعرف عبد الغفور في هاد القياد؟ يجي قدامي ويقول لي انا. ومن العامر الجابري، شكون اللي كيعرف اللي جاو من مورا العامر الجابري؟ يقول لي انا. شكون اللي كان كيعرف عبد الشكيل ملي كان رئيس قرويه؟ ما كانتش حضاريه، كانت قرويه. عبد الشكيل ريب لي في دوار صحراوه الترياب الاول، طلعني لدوار 10 وعطاني 10,000 ريال و100 متر، ما لاهنيش سيدنا، عطاني فين نسكن، سكنت فيها 6 سنين. طلع مولاي احمد العلاوي، وانت عندك هذا العلم، ملي مولاي احمد العلاوي كان وزير المالية هو ودريس البصري، طلعوا اسسوا المشروع ديال 70 هكتار. انا مستافده في المشروع بقعه، انا عندي بقعتي ديال الترياب الاول، عندي استفادتي ديال الترياب الاول والثاني والثالث، وهذا هو الرابع اللي غيلوحوني به الصخيرات. يا سيدنا هاد القياد كلهم دازوا، هاد البشوات كلهم دازوا، هاد العمال كلهم دازوا. واش هاد الناس حنا كنا مدرقين؟ واش هادوك القياد والبشوات ما شافوناش؟ واش ما عرفوش يديونا الصخيرات؟ واش ما عرفوش يديونا شي جيحه؟ هادو راه داونا المدينة ديال الاجرام. راه اول ما داروا فيها بار ديال الشراب، ضربوها الدراري. هذا الشباب ما غنقولش لا، هذه المراهقة ما غنقولش لا، الشباب الضايع ما غنقولش لا، الشباب قرا ما خدمش، الشباب قرا ما عاش، الشباب قرا ما سكنش، ما غنقولش على السكرو. ضربوها بسكره يا سيدنا، دخلوا على عباد الله في الجامع كيصليو. شكون هو المسؤول على هذا الشيء؟ المسؤول هو هذاك اللي فتح البار، والمسؤول هو هذاك اللي سمح ليه وعطاه الرخصة ديال البار. البار ما غاديش يكون بلا رخصه، لا يعقل، لا يعقل. درت غير كروسه ديال كران تناخذ عليها الرخصة عاد نديرها انا. حتى هذيك كران كنبيع ب4 ريال ب10 ريال، ياك؟ اما داك راه بار كيدخل مدخول، خاصو رخصه معقولة. سيدنا كنطلب من سيدي ربي وكنطلبك الا تشوف من حالنا. حنا سمعنا الخطاب ديالك، لا يخطيك علينا. هذا المظنون فيك، هذا باش ناديناك، هذا باش طلبناك، هذا باش ترجيناك، ترجينا سيدي ربي وترجيناك يا سيدنا. كنطلب منك ديرنا حل مع هذا المسؤول. هاد الساكنة اللي عنده البقعة عطاوه في الصخيرات، اللي عنده الشقة عطاوه في الصخيرات، اللي عنده البقعة فرضوا عليه 11 مليون، اللي عنده شقه فرضوا عليه 11 مليون. هاد الساكنة كتقول لك يا سيدنا لا دينا ولادنا حيين غادي نجيبوهم ميتين، لا دينا ولادنا مبليينش غنجيبوهم مبليين، لا دينا ولادنا عمرهم ما تسجنوا غادي يتسجنوا. يا سيدنا هاد الدراري غيمشيو تما ويتسجنوا في العرجات، غادي غيدخلوا بحرفه غيخرجوا بجوج حرايف، غيدخلوا بجريمة غيدخلوا بجرائم. يا سيدنا كنترجاوك، قول لهذا المسؤول كلمة منك كنترجاوك، نداء منك كنترجاوك، يعطيونا في تماره. حنا ولاد تماره، حنا ولاد تماره، حنا ماشي برانيين على تماره. كل من واحد هو ما ساكنش وما عندوش سكنه قديم عنده 30 و40 سنة في تماره. علاش كيتقساو هاد الناس؟ علاش كيتقساو ولادهم؟ علاش كيتقساو خوتهم؟ ما هو السبب؟ واحد جا سكن عامين شرا، حاشاك سيدنا ونتقبحوا عليك والحاجة لله نتقبحوا على هاد الامه، شرا طواليت ب4 المليون، عطى في شهادة السكنة 500 درهم، 5000 درهم، خرجوا لي شهادة السكنة في الترياب في القرعة. راه ما جاوش عندنا حنا الاولين قالنا جاو تستافدوا القرعة، وهادوك اللي شاريين الطواليطات هما اللي استافدوا هما الاولين، واللي حد الان باقيين كيستافدوا. وحنا اليوم 12 يوم حنا كناديو. اللايفات عندك سيدنا، الفيديوهات عندك سيدنا، حنا عارفك مطالع على كل شيء. شوف امتى خرجنا، شوف امتى اعتصمنا، شوف امتى ناديناهم. ما حياة لهم انت نادي، حتى واحد ما سول علينا، حتى واحد ما داها فينا، معتبرنا حيوان او حشرات. وحاشا لله نكونوا عندك سيدنا، واش حنا حشرات ولا حيوان؟ حنايا تبانا وخونا وولدنا، انت في كل شيء، فيك الاسرة ديالنا كلها، من غيرك حنا ما نعيشوش، من غيرك حنا ما كاينينش، من غيرك حنا ما نبقاوش في هاد التماره. يا سيدنا كيقولوا لنا امر ملكي، هذا ماشي امر ملكي، هذا امر ديال مافيا العقار، هذا ماشي امر ديالك سيدنا. حاشا لله تاخذ لنا ديورنا، حاشا لله تدي لنا سكنتنا، حاشا لله تنقلوا حنا مدينة الاجرام. يا سيدنا راهم جامعين 30 دوار، وانت عارفه سيدنا الدواور منين كيتجمعوا في واحد البلاصة وحده. هذا الشباب ما غاديش نلوموه، هذا الشباب الضايع ما غاديش نلوموه. الدراري كيتحشوا، الدراري كيتخدروا، كيديروا الافعال اللي ما كيديرها حتى واحد، كيرتكبوا الجرائم اللي ما كيرتكبها حتى واحد. راه هما المسؤولين عليها، راه هما المسؤولين عليها. هاد الشيء اللي كيعيشوا فيه ولادنا، هاد الجرائم اللي كيديروا ولادنا، ماشي حنا اللي دخلنا القرقوبي، ماشي حنا اللي دخلنا الغربه، ماشي حنا اللي دخلنا الكيف، ماشي حنا اللي دخلنا الحشيش، ماشي حنا اللي دخلنا المخدرات كامله. هما اللي كياخذوا الحصانة في البرلمان، هما اللي كيديروا الباطويات ديالهم، هما اللي كيدخلونا المصائب. علاش هاد الشيء كله؟ لان هما شفارين، هما الشفاره وحنا الفقراء. وعندك سيدنا حنا في المساواة، ملي كتلقى الخطاب يا سيدنا ما كتقولش شعبي يا الغني وهذا شعبي يا الفقير. يا سيدنا حنا في المساواة بحال بحال. انت ملي كتنادينا كتقول شعبي يا العزيز. يا سيدنا حنا عزاز عليك وانت عز من المعزوز، وانت على راسنا من الفوق، وعاش الملك.